طبعا السلام عليكم يا بعد عمري. شكو هذا فهد فؤاد احتلال الناصرية، ما ادري البصرة، العفو البصرة، هذا ابن القحبة. المهم يا قلبي كنا نبصم، هذا ابن ملاعيورة كبشرة من التبصيم. المهم يا عمري خل اشوفكم البداية. المهم هناك قلت له جايك، سلقت اول مايك، ثاني مايك، ثالث مايك، جاني واحد. المهم مستمرين، جيت انا مايك، جاني مايك. المهم انه مستمرين، جاني مايك، جاني مايك. المهم مستمرين، جيت مايك، جاني مايك. مستمرين يا قلبي، نسلقت مايك، مايكين. طبعا يا قلبي خل اشوفكم من الشرد هذا ابن القحبة. طبعا الناس شرد هذا ابن القحبة. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، وهاي 10، 11، 12، 13، 14، وهاي 15. وانا كسرت مايك يا قلبي. طيز البصرة بس يقمز بنا على كتله. يلا تشاو.